يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء فهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلته خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك، من علي بفكاك رغبتي من النار، في من تمن علي وادخل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين.